السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد جمال قناة السمكة العيدة. أنا في الشاطبي، جراج الشاطبي شبه ما انتوا شايفين كده. البحر عالي، والنهاردة 24 يوم الأربع، 24/3/2021. شغال ببقلاويز، شغال بعوق، وشغال بمكنة 7000 عليها شعر 40، والرمال مركب 20، وسنون 6 كفتة. ومفروض كنت أركب أصل، يعني أركب مثلا 2 كفتة 1 كفتة على البقلاويز وبحر عالي زي ده. ده شكل الشدات، دي شدات موج، كل ديت كده شدات موج. ده حالة البحر. طبعا البحر نوى، ارتفاع الموج حوالي بتاع 3 متر ولا حاجة. طبعا مفيش صيادين كتير. طبعا سمك النوى بيكون مثلا شبه سمك قاروص، سمك لوط، اسماك يعني كبيره اغلبها بتكون متصلحه المفروض. ان شاء الله لو ظهر حاجه اصورها لكم. ده مكان اللي هو اسمه جراج الشاطبي، اهو في انوار فوق اهي. مكان هادي طبعا جدا كده، تقدر تقعد فيه تشويح كده ومظبط نفسك. ويا ريت يا جدعان تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.